مع أول فيديو ضمن المساق الشامل راح نبدأ مع تعريف مفهوم نظم معلومات الجغرافية. وقبل ما نبدأ خلينا نبين المحتويات. أول شي نبلش مع مفهوم الجي اس كاختصار. اثنين راح نستعرض بعض التعريف لمفهوم نظم معلومات الجغرافية. ثلاث جزئيات مفهوم نظم معلومات الجغرافية. أربعة ماهية نظم معلومات الجغرافية وإيش اللي بيعمل. وآخر شي راح نوصل للخاتمة. في البداية راح نبين مفهوم الجي اس اللي هو اختصار لمفهوم نظم معلومات الجغرافية باللغة الإنجليزية اللي هو Geographic Information System. ومن المصطلح نقدر نفهم انه هو بركز على أنظمة المعلومات ذات الصلة بالجغرافيا وطرق جمع المعلومات وترتيبها وتحليلها حتى نوصل للهدف أو المخرج المرجو من المعلومات. مصادر ثانية أشاروا أن الجي اس اختصار لجيوغرافيك انفورميشن ساينس اللي بيعني علم المعلومات الجغرافية. كلا الحالتين بيهتم بالمعلومات الجغرافية وتبويبها. قال الجزء الثاني من الفيديو هو عرض تعريف لمفهوم نظم معلومات الجغرافية. ما راح أقرأ كامل التعريف أو كل التعريفات، راح تكون التعريف ظاهرة قدامنا بالفيديو. أول شيء نبدأ مع شركة إزري، وهي شركة الأبحاث البيئية الأمريكية، وهي الشركة المطورة لبرنامج الأرك جي اس. راح نحكي عنها أكثر بفيديو ثاني. شركة إزري عرفت نظم معلومات الجغرافيا لأنه نظام ينشئ ويدير ويحلل ويرسم الخرائط لكل أنواع البيانات. يربط هاي البيانات اللي هي عبارة عن وصف كل أشكاله بالخرائط اللي هي المعلومات المكانية أو الموقعية. راح نحكي عن أنواع البيانات أكثر بفيديو ثاني. وأضافوا أنه الجي اس بيساعد بفهم الأنماط والعلاقات الجغرافية. هالتعريف يشمل أغلب جزئيات الجي اس، نقدر نعتبره تعريف عملي لمجالات الجي اس. بعدها راح نروح على اليو اس جي اس، راح نحكي عنها اكثر لما نبدا بجزء الاستشعار عن بعد. وعرفت نظم معلومات جغرافيه على انه نظام كمبيوتر يحلل وبيعرض المعلومات الجغرافيه المعروضه ويستعمل هاي البيانات ويربطها بالمواقع. بالنسبه لويكيبيديا عرفته على النظام بيعتمد على الحاسوب لجمع وتخزين وتحليل البيانات والمعلومات المكانيه. التعريف الثاني انه مجال عمل يوفر القدره على التقاط وتحليل البيانات المكانيه، واضافوا انه تطبيقات الجي اس تعتمد على ادوات حاسوبيه. بالنسبه لمانجو وهو ويب سايت عرفه على انه بيانات رقميه مرتبطه بمواقع، وركز على جزئيه انه هذا هو جوهر الجي اس. بمجرد البحث على جوجل راح نلاقي كثير تعريفات ثانية، ولو بدنا نستعرضها كلها راح يكون الفيديو طويل. أول شي عندنا الأداة، واثنين النظام، ثلاث تقنية، أربعة العلم. نبدأ أول شي بالأداة اللي هي بتركز على نظم معلومات جغرافية، بتتيح لنا ندخل ونعالج ونخزن البيانات حتى نكشف عن الأنماط والعلاقات الجغرافية. وعلى جزء أنه نظام المعلومات هو عبارة عن وعاء لتخزين وتنظيم البيانات الجغرافية. يعني بالمختصر أنه الجي اس عبارة عن تولز ونستعملها ننجز المهام اللي بدنا إياها من هذا النظام. بعدها لأنه نظام اللي بتركز على النوع من الأنظمة بتراقب التغيرات والأحداث الجغرافية. وهون بركز على جزئية أعمق من الأداة، بحيث وصفت الجي اس بالنظام له مكوناته المرتبطة ببعضها البعض، بحيث انه بيعالج المدخلات حتى نوصل للمخرج اللي بدنا اياه. الجزئية اللي بعدها اللي هي التقنية ركز على نظم معلومات الجغرافية، وعبارة عن طريقة باستخدام الحاسوب لجمع ومعالجة البيانات المكانية. وهون ركزت على ارتباط الجي اس بأجهزة الحاسوب. واخر شيء جزئية العلم اللي ركزت على انه علم بيهتم بتطوير وابتكار اساليب علمية لحل القضايا المكانية. وهي الجزئية وصفته بالعلم له مكوناته ومنهجياته واجزائه الخاصة فيه. طب لو جربنا نحلل هاي الجزئيات الاربعة نوصل لمفهوم واحد، مش مفهوم واحد يشمل كل هاي الجزئيات. نبدأ بالتقنية ونحكي انه هي برمجية او مراحل تتم على جهاز الحاسوب. ننتقل بعدها على الأداة ونحكي عن طريقة لإدخال ومعالجة وتخزين وإخراج المعلومات التفصيلية والمكانية على البيانات المأخوذة من أهداف معينة. وجزئية النظام نحكي إنه النظام يقوم بتوضيح كل المعلومات المرتبطة بمكان معين على الخريطة وربطه بقاعدة بيانات. وبعدها العلم، وهو مركز أنه علم قائم بذاته يرتكز على منهجيات لتحليل العلاقات المكانية واتخاذ القرارات. ولما نجمعهم سوا بصير عندنا التعريف كالآتي: برمجية أو أداة تعمل على جهاز الحاسوب تقوم بإدخال البيانات المأخوذة من أهداف معينة ومعالجتها وتخزينها وإخراج المعلومات التفصيلية والمكانية عنها بشكل مفيد، بحيث تمثل العلاقات المكانية بشكل رقمي. بحيث يقوم هذا النظام بتوضيح كل المعلومات المرتبطة بمكان معين على الخريطة وربطه بقاعدة بيانات. ومجرد تحديد مكان معين يمكن لنا معرفة البيانات عنه لفهم وتحليل العلاقات والأنماط المكانية لرسم الخرائط وبيان حلول المشاكل المكانية. ننتقل للنقطة الرابعة اللي هي ماهية نظم معلومات الجغرافية. هون راح نرجع شوي للتعريف اللي حللناه قبل شوي، وفي عرفنا أن نظام معلومات جغرافية بيعتمد على الكمبيوتر، فبدون الحاسوب ما في شيء اسمه نظم معلومات جغرافية. نظم معلومات جغرافية طريقة لتنظيم البيانات الوصفية وربط البيانات الوصفية بالبيانات المكانية لنوصل للمخرج اللي هو إما اتخاذ قرار أو إيجاد حل أو إنتاج خريطة. هون
هون لازم نركز على فكرة نظم المعلومات الجغرافية كنظام اللي راح نتعمق فيها بجزئية مكونات نظم المعلومات الجغرافية. آخر شيء بهالفيديو اللي هي الخاتمة، ما بنقدر نحكي أي مصطلح صحيح أو خطأ، وفكرة إنه يوجد تعريف واحد شغلة مش سهلة. وعلى العموم هدفنا مش نوصل لتعريف، هدفنا نفهم إيش هو الجايز لنقدر نعرف كيف نستفيد منه بالطريقة الصحيحة، نستفيد من الإمكانيات اللي بقدم لنا إياها. فكرة إنه يوجد تعريف لمجرد حفظه هاي معلومة من المعلومات اللي ما راح تفيدنا بالمجمل. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أنا محمود المؤمني وهذا كان موضوعنا اليوم. سلام.